تا كي داير تيو لاباس. 7 سنين قاطع الاتصال مع العائلة دراجلي، وهذا الصيف غنمشي مع راجلي لعندهم. بغيت نعرف كيفاش نتصرف. هنتي قلتيها، غادي تمشي مع راجلك لعندهم، يعني انتي غتمشي مع راجلك. شكون اللي خاصو يتصرف؟ شكون اللي خاصو يتعامل؟ هو الزوج الكريم مع العائله. انتيا الاحترام، التقدير. انا الا سعفتيني، ما عرفتكش شحال غتبركي عندهم. انا الا سعفتيني، ما قل ودل، ما تبركيش، ما تنعسيش عندهم اختي. سيري كري، جي عندهم شي، ان شاء الله يجعلك ما تجي عندهم كل نهار، ما تباتيش عندهم، ما تصبحيش وما تنعسيش وما تدخليش لطواليطهم، نعاود لك تبكي، فهمتي؟ اهم حاجة الثقه. جيبي معاك الكادويات، اعطيهم المسائل ديالهم، ما تسنيش المقابل. عين ميكا، اللي طيبوها مرحبا واهلا وسهلا، اللي ما طيبوهاش ما تسوليش عليها. تقاي شر، صافي، تقاي شر اختي. ما تحاوليش ديري معاهم علاقة ولا تبيني لهم على انك انت كنتي مقاطعه 4 سنين وبغيتي تعوضي. حتى حاجة ما كتعوض شي حد، وحتى حد ما كيعوض شي حد على شي حاجة فاتت. التعامل والاحترام والتقدير. وانا نصيحتي لك على انك ما تبركيش عندهم في الدار، سيري للمدينة وما تبركيش. الا قديتي تقنعي الراجل او الزوج الكريم راه مزيان، ما قديتيش تقنعي اختي ما كاينلاش. والمدة اللي غتجلسي حدا معاهم شحال؟ ضروري المشاكل، ضروري هي مالها كتصبح ناعسه، ضروري خبزه ما تعرفش ديرها. المهم راكم عارفين العيالات وعارفين الشر العدوزه، ما نعاودش لكم. تعليق مطبخ غزلان. بابا كمال، انا راجلي تقلق من بابا وما بغاش يجاوب في الواتساب، وباغي يمشي عند اختو في هاد العيد، هي اللي عنده اخر مره. دابا ما فهمتش انا. راجلك تقلق من باباك لسبب من الاسباب، ياك؟ ما بغاش يجاوبو من الواتساب. خاصك تعرفي على ان باك اللي قلل من المستوى ديالو، حيتاش الاب او الشيخ او ما حاجة نقول لي نسيبي خاصو يبقى في واحد المرتبة ما ينزلش عليها، يتعامل معايا كولدي. البساله هي اللي كتخلي البعد يقرب. فهمتي؟ نقول واحد القضيه، دابا ما كاين، انت ما تدخليش في علاقة راجلك مع باك، حيت ما عندك ما تصلحي فيها، بالعكس غير غتزيدي غتكفسيها. هما تعاملوا مع بعضياتهم في شي حوايج ما خاصهمش يتعاملوا فيهم. فاش وقع الخطا بعضياتهم يتفاهم بعضياتهم. خو راجلك باغي يشوف اختو يمشي يشوف اختو، باغيك تمشي معاه غتمشي معاه. خاصك تفرقي ما بين عائلتك وعائلته. انا كنقول لك على ان المشكل والله ما في راجلك، والله حتى في باه اللي باك اللي عطاه الفرصة انه يتصر عليه. كون ما تصرش عليه وما عطاش الفرصة وبقى كيتعامل معاه بالتقار وبالاحترام وبالقاعده، ما عمرو غيكون هاد المشاكل. دابا عندك يصحاب لك فات الفوت، ما فاتش الفوت. باك يعيد الحسابات ديالو ويشد التقار ويحترم سنة ويتعامل معاه على اساس ولده، والله يعاون. باباك ما يكعش من ولده، والولد راه كيكعمل الاب عادي وكيرجع ليه. صافي سالينا، وما تدخليش في هادشي وبقاي بعيد عليه وعيشي حياتك. باك راه عاش حياته، فهمتي؟ عاش حياته، سيري عيشي حياتك انت وراجلك. خويا انا تزوجت هادي شهرين، كنا صحاب وفي مده قصيرة تزوجنا، ودابا عرفت باللي انا المراة الثانيه، اشنو ندير؟ هاي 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 لك العزوبيه طان طان وكذا. ما عندك ما ديري، ما عندك ما ديري. عرفتي راسك المرة الثانيه، دازت عليك الدكاكه. خاصك تعرفي على انك تزوج بك لشهوه، انتي ما تزوجش بك باش يكون معاك دراري ولا يدير معاك الاستقرار، ولا تزوج بك لشهوه، حيت حنا المراة الاولى الهدف ديالنا من الزواج شهوة واستقرار ووليدات، وراك عارفه القاعده، وتربيه وطاطا وطاطا. ولكن المراة الثانية كتكون لغرض واحد هو الشهوة ديالي، فهمتي؟ انا ما لقيتش راحتي مع ديك المراة، كنفسد، قلت اجي نتزوج بهاد الانسانة. دابا يا. ما نقولش لك طلقي، فهمتي؟ ما عندك ما ديري بالطلاق وما خدامش لك. دابا اللي وقع وقع، فهمتي؟ اللي وقع وقع، والغلط كيوقع. هذا الشيء ما غيخليكش تسامحيه، ولكن ما تبينيش عليه لانك انت كتكرهيه ولا ما بقيتيش كتحملي. تعاملي مع الوضع عادي وجري جري راسك، وعارفي بانك الا تنازلتي ولا ضحيتي في هذه العلاقة راك غادا في الخسران. يكفي انك تحشالك. دابا من الاخر خاصك ت profiter، خاصك تجري شي حاجة من هذا الزواج، فهمتي؟ ما تقوليش لي حكا انا، فهمت؟ تقوليش لي ما تعطينيش شي عذر تافه، ما تعطينيش شي سبب يقنعك ولا يخليك تردي على انك خاصك تاسسي الطلاق ديالك. كنقول لك اسسي الطلاق ديالك فيها 3 سنين، فيها 4 سنين، فيها 5 سنين، فيها 6 سنين، فهمتي؟ مجوجه، سيري تعلمي حرفه، الا قد يفتح لك شي projet، يشري لك شي طوموبيل. مهم الشوشره وازعاج الساكنة حاجة وحده، حاجة وحده. خاصك تكوني patronne. شوفي، ديما ال produit في الشعر، الزغبه طايحه، وديما الفم حمر، وديما الشفار والضفار، شالوطيه، فهمتي؟ حيت حنا كنشدو الطريق مع الشالوطيات. حنا كنشدو الطريق ملي كنعرفوا المراة عندنا الا خرجت غيتبعوها ثلاثة ياخذوها، فهمت؟ ملي المراة عندنا كتولي بحال البكمه ظهرها كيتقعبب، كنقولوا صافي، ما يدي فيها حتى شي حاجه، صافي. هذيك هي المراة اللي ملي ظهرها كيتقعبب وكتبقى دير، فهمتي؟ كتبقى هامله راسها كيولي مدور بحال الكره، فهمتي؟ كتبقى دير الزيوفه بزاف وعمتي طامو، فهمتي؟ ويدير البصمات كيتحيدوا. هذيك برد قلبنا كيبرد وكنقول لها تي سيري لداركم وتي سيري في حالاتك، شكون بغاك؟ واه سيري، فهمتي؟ هذيك هي اللي كنخليوها تغضب. اما بناتي انا كاع ما كيغضب. الا غضبتي كيبات هو يترنح في الناموسيه. علاش؟ حيت عارفك قد طلعي صاحبك قديم، قد تخرجي في الدرب، فهمتي؟ عارفك في عيشوره غتجي قدام الدار بدي تلعبي بالطعارج وهلا وازدي لا وبنتي عاطيه العين، صافي. خاصها تدخل لي في راسو هاد الفكرة هادي وتفكري الباشا. راجلي حصلتو كيخونني، ما نقدرش نطلق على قبل الاوراق باش ما يحيدهمش ليا، راني منهاره بزاف، اش ندير عافاك؟ دابا تصنتي، قال لك الغاية تبرر الوسيله. دابا انت عندك هدف ياك، ورا اللي بغى العسل كيصبر قريص النحل، فهمتي؟ دابا انت ما تقديش تطلقي. علاش؟ علاش؟ ماشي على نفسك، ماشي حيتاش انت مضروره، انت ما تقديش تطلق ماشي على قبل ولادك، انت ما تقديش تطلقي حيتاش عندك هدف فيه، وسعي الهدف ديالك وسوسي لابان. الغاية تبرر الوسيلة. سالينا، عندك هدف فيه، سالينا سالينا، ما نبقاوش نهضروا بزاف. العيب والعار هو انك ما قديتيش تبعدي على قبل هضره الناس، على قبل كذا. انا عارف الاحساس ديالك، انا عارف الاحساس ديالك دابا، وعارف ان هضرتي ما بردتش لك الخاطر ديالك. اللي غيبرد لك الخاطر ديالك هما دوك الوراق اللي غتشديهم، صافي، حيتاش هما اللي صابرتي على الدل. حيت هو ما الخيانة راه غير فايده الكاس بالنسبة لك انت، الخيانة غير فايده الكاس، ما راه هاي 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 اش كيدير؟ قلة الاهتمام والهضره الخاويه، وكيلوكك على قبل دوك الوراق، وعارفك باغا الوراق. وشوفي تا هو واش عقلو كيفاش داير، فهمت؟ شوفي تا هو بلاناتو كيفاش دايرين، واش غيسهل لك هذوك الوراق ولا تا هو فيه تحراميات. مهم على اين، انا ملي كتعجبني المراة اللي عندها هدف في الراس، فهمتي؟ صافي، هادشي عادي جدا، حيتاش تهلي لابسه الزيف ودايره العباية وكتصلي الفجر تخانت، فهمتي؟ الخيانة احسن العائلات. ما تبقاش بناتي. شوف، الخيانة كاينين جوج طريق، كاين جوج حوايج للخيانه باش نسدوا الموضوع ديال الخيانه: تسدي فمك وتسكتي حيتاش عندك غرض في راجلك، هي تطلقي، عزلي وحده من الجوج، حيت هذا هو الواقع اللي ما كيقدوش يقولوه ليكم. جوج حوايج، جوج حلول، الثالثة ما كايناش في الخيانه. الحل الاول سدي فمك وقضي الغرض الا كان عندك هدف، ولا ما كانش عندك هدف خاصو يولي عندك هدف. الحل الثاني طلقي، سالينا. الا كنتي غادي تقول لي شعوري، احساسي، خيالي. بداي تعصري عليا طلقي، ما تقديش تطلقي ديري السبب الاول وحيدي، حيت العمر غادي، ما نبقاوش نتوجعوا حنا على احساس هذاك الشيء راه في دماغك. حتى الراجل راه كلب. انت اش بغيتي دابا؟ انت اش بغيتي من واحد خانك؟ اش باغا تصلحي فيه زعما؟ اش باغا تبيني؟ شنو اللي غيبرد لك الخاطر ديالك؟ نقولوا لك حتى حاجة ما غتبرد لك الخاطر ديالك. الايام هي اللي غتخليك، داعي الايام تفعل ما تشاء، حيت هي الحل الوحيد باش تنسيه هو الوقت يمشي. انا كنقول لك ونصيحتي لك هو ان الوقت هو غادي ينسيك، ولكن الذكاء هو تستافدي. انت كتداعي الايام تفعل، كتسناي في الوقت تنسيك الجرح، كتسناي في الايام تنسيك الجرح ديالك، ولكن استغلي الايام باش تضربي عصفورين بحجر. صافي يا بناتي، احلى تحية لكم. طلع لي تعليق، طلع لي تعليق، طلع لي تعليق، طلع لي تعليق. بنتي مسكينه مغبونه، ينعل جدهم. بنتي يا ودي الله يهديك. شنو هي هادي؟ اسمها ولا شنو؟ انه بابا كمال راجلي ساكن معايا في داري، مشيت سافرت ورجعت لقيتو دار حوايجو والفراش ديالو ومشى، كنا مخاصمين. بابا كمال راجلي ساكن معايا في داري، مشيت سافرت ورجعت لقيتو دا حوايجو والفراش ديالو ومشى، كنا مخاصمين. دابا بلاتي واحد القضية ما فهمتكش، كيفاش سافرتي ورجعتي؟ كيفاش سافرتي ورجعتي؟ سافرتي كنتو مخاصمين ياك، مشيتي نضتي سافرتي، مشيتي دوزتي ايامك، تميتي جاية بغيتي يلقاك، ولكن ما كمل ما نبغيش على بنتي، ما نبغيش على خويا. دابا انت مشيتي بدلتي ساعة باخرى، مشيتي عشتي الحياة وسافرتي، ما ديتيهش معاك، ما سولتيش فيه، كون رجعتي ولقيتيه بحال العجلة في الدار، شنو احساسك؟ شنو احساسك كون جيتي ولقيتيه في الدار بحال العجلة؟ كيفاش احساسك؟ احساسك غادي غتعفطي عليه، انت غتعفطي عليه، غتكوكطيه بهذا المعنى، فهمتي؟ غديري ليه هاه، غديريه خاتم في يدك. الصواب هو اللي دار، وهذا الشيء اللي كنقولو انا لبنتي، كنقول لها بنتي ملي يهز حوايجو يمشي، يجي ما يلقاكش في الدار، صافي، ويلقاك بيع الفراش باش تسونامي ينوض، باش الدعقه تنوض. ملي غتنوض الدعقه تما غيبدا يعيد في الحسابات ديالو، غيعرفك انت stage الحدام. دابا انت كنتي في الاول رابحه، دابا وليتي خاسر. دابا سيري حذري، حيت normalement تخاصمنا تناقشنا، ما كاينش انك تسافر وتمشي وتخليني ساكن معاك في دارك، انا خليت لك دارك. احنا التعادل دابا، يلا جيبي نخله ديرها في دارك. ولا حشومه، تخاصمتي معاه، تناقشتي معاه. كنقول لك بنتي انا النقاش، حنا النقاش ديما سوء تفاهم بينك وبينه، ما كيعنيش على اننا ما غنعيشوش حياتنا ولا ما غنديروش شي programme كنا دايرينو. علموا رجالتكم وترجالتكم يعلموكم على ان لا تخاصمنا على الدري بغى يحفظ ولا يحفظ، هذاك لا سوء تفاهم. انت قلتي اه وانا قلت لا، صافي سوء تفاهم يبقى تما. جي نعس حدايا ونقدو نمارسوا العلاقة ديالنا الجنسية وباقي عندنا سوء تفاهم في داك الولد، فهمتي؟ حنا بدلنا ساعة اخرى تنكونوا هادئين. ومعلومه اللي قلتها للعيالات انا، خاصكم تعرفوا ان رجالتكم ملي كيكون المشكل او سوء الفهم بيناتكم، ما تحاوليش على انك تناقشي بالغوت، فهمتي؟ حيتاش هو ملي كتبداي تناقشي معاه انت ولا كتبغي تقنعيه، الرجل المغربي كينسى المشكل الاساسي، كيولي المشكل عنده هو انت باغا تقنعيه، انت كتغوتي عليه. حيت هادشي كيعني عندنا حنا اننا حنا ماشي رجال، انك لا خليتك تدوي معايا بداك الاسلوب كيعني على انك ديما غتبقاي تدوي معاه. خاصك تعرفي على انك انت ملي كتكوني كتغوتي على المصروف، راه انا ما عنديش المشكل هو المصروف، عندي المشكل انت اللي كتغوتي عليا، حيتاش لحظة الراس غتعودي عليها. هذا هو المشكل اللي بغيتكم انا تفهموه نتوما كاملين. ما تبقايش تناقشي المشكل في الوقوع ديالو، بدلي ساعة خليه يهضر، قولي واخا المهم كلامك هو كبير ماشي مشكل، وناقشيه في وقت اخر، وشوفي كيفاش غيولي يناقش معاك وكيفاش غيقبل يتصنت لك. Okay، متفقين؟ طلع لي تعليق. اش رايك في الراجل اللي كيقول انتي مطلقه من لتاش فيك الدخلة ديالي، ولكن ما بغاش يمشي؟ ما فهمتش. شنو رايك في الراجل؟ طلع لي تعليق المشرف. طلع رشيد اختي، تحياتي. سلمى، نعطيك حقك اختي سلمى، شحب بالخاطر. انه عالمنا غريب. يلا هنا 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 بناتي، الله يرضي عليكم. هنا هنا هنا. عامين ديال العلاقة، قال لي باللي نفارق وتزوجنا، عرفي على من يخرج الطلاق. عرفت مرتو، قال لي ما نقدرش نعيش بلا ولادي. عامين ديال العلاقة، قال لي باللي مفارق وتزوجنا، عرفي. لا لا صح، تصيدتي، فهمتي؟ ما كاين لا قال لي لا ما قال لي، فهمتي؟ صيدك، تزوجتي تيا ويا عرفي. شوفي واش الماء كيتخلط مع الزيت؟ واش الحرام فيه الحلال؟ ها واش الحرام فيه الحلال؟ وانتي زربانه على عمرك، تا باغا تنصلي كرسونك دغيا، فهمتي؟ ونجيك من الاخر، انا الهضرة اللي غنقول لك انا ما يقول لك حتى واحد. تاتي نايضه فيك، فهمتي؟ تاتي مسكينه ما قاداش تصبري. فاتي تي التوته، تي انسان مزوج ومطلق وباقي مشبعان مشاكل، حقا ما حقا نتزوج عرفي، جاي دابا كتشكاي. اشنو تشكاي؟ حيت واش ما بقاش كيقضي الغرض ولا شنو؟ صافي شبعتي وقنعتي. دابا بداو المشاكل. ملي كنتي باقا عطشانة وباقا ملحوقه ما كنتيش كتسولي على هادشي. وغنجيك من الاخر، حيت نتوما خاصكم تعرفوا اللي ليكم واللي عليكم. انت ملي كنتي فهمتي باقي عندك فيه الغرض وباقي محمس لك وباقي الشعور والاحساس، كنتو ضاربين الطم، حتى واحد ما عرفكم. دابا من السيد صافي طلعتي ليه في راسو وتتقنعتي من داك الشيء ديالو وبديتي كتعرفي الكذوب، اجي نديروا المشاكل. لا اختي ما ديريش مشاكل، كملي هذاك الشيء اللي غادا فيه. غنجيك من حيت انت درتي مشكل. هو انت اشنو فاش غنهضروا معاك، فاش غنصحوك زعما؟ انت ماشي بنتي، لا سمحي لي. وانت ما فكرتيش في وحده، انت بعدا انت كنتي فرحانة وحده تطلق، كنتي فرحانة. وكيفاش انت بغيتي الشر لواحد الانسانة ما غيوصلكش؟ انت كيكون بغيتي الخير وبعدتي منه وعرفتي affaire وقلتي سير بقى مع ولادك. راه العيالات راه حنا اشنو هذيك مالها؟ علاش وانت بغيتي الشر لوحده؟ راجعك باش نجيك من الاخر. يلا الله يعاونك اختي، الله يعاونك، الله يعاونك. قولي عايريني، ديري اللي بغيتي، سمحي لي. المهم انا الهضرة اللي غنقولها لك ما تقولهاش لك اختك وما تقولهاش لك امك، فهمتي؟ كيقولها لك راسك ولكن ما كتبغيش تقتنعي بها. دابا انا غير validيت لك هذاك الشيء اللي قال لك دماغك، حيت اللي كتجري على تعاسة انسانه كانت خايبة ولا زوينة ولا شمكاره ولا هاربه، المهم مجوجه، اللي كتجري في الشر انها تخرب بيت، خاصها تعرف على انه واحد النهار حتى هي ما يكملش عليها. الله يسهل عليك اختي. طلع تعليق. اش رايك في الراجل اللي كيقول انتي مطلقه ما نلقاش فيك، ما نلقاش فيك الدخلة اللي بغيت، وما بغاش يمشي في حاله يقلب عليها، يقلب عليها. دابا انت كيفاش بغيتي واحد، كيفاش انت بغيتي واحد يمشي يعطيك اتساع وانت كدوي معاه في الدخلة وماشي في الدخلة، فهمتي؟ دابا خاصنا نعرفوا النوع ديال الهضرة اللي كتهضري معاه، حيت دابا انت مطلقه ياك، هضرتي مع واحد على الزواج، لا السبب ولينا حنا وصلنا حنا انت كذا وانت ماشي كذا وانت هذا، وهضرنا بزاف في الواتساب. صافي نقولك واحد القضية، دابا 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 الشوهه كتخافوا منها ولكن في الاخر كطيحوا فيها. الشوهه كتخافوا منها ولكن في الاخر كطيحوا فيها. دابا جوج كلمات، انتي ما تقديش تبعديني انا منك، ريري تحياتي، واش انتي ما تقديش تبعديني منك؟ شحال قدي نتبعك، شحال قدي؟ شحال قدي نهضر معاك في الواتساب وانت ما كتجاوبي، شحال كنت قدي نعيط لك ونلقى نمرتي مبلوكيه، شحال قدي نتبعك ونبقى معاك في الزنقة ونقولك سير بعد مني ونشوهك، شحال قدي؟ عام. ما تقوليش لي انا انت ما عندكش القدرة على ان راجل تبعديه منك، ما يمكنش، ما يمكنش، هذه معلومة ما يمكنش. كنتي ما عندكش الشخصية تبعدي منك راجل، فما بالك انت وصلتي معاه للدخله وماشي الدخلة وبلاتي وتحياتي واجي بلاتي وكيفاش وانا مطلقه. لا، واش واخا انا مطلقه شنو بغى؟ وعنده هدفك، هو باغي ينعس معاك، فهمتي؟ باغي ينعس معاك فابور. اش بان لك انت؟ واش بان لك انت هادشي؟ ما تقوليش لي انا، سيري قولي له هو، قولي لراسك وبلوكي من نوامر وسيري ولا تبعك شوهيه وسالينا. اش بغيتي عدي سويه، خليو ضاربوه، صحاب الحسنات كاين هما، انت عارفه اشنو كاين. الله يسهل عليك. السيد عاونتو دار مشروع غلط وباقي حتى ما بدا وهو يقلب عليا وبدا تابع بنت جيران. ايوا انت دابا ما فهمتش انا. انت كان باغي منك الفلوس وبنت الجيران باغي منها شهوة، وانت ما كتبقى فيك الحال. شو ضربك على يدك؟ وانت بغيتي تبدلي البطولة وديري فيها ما عرفتي شنو، وانت خايبة ما تيقاش في راسك. ونجيك من الاخر، خايبة انت خايبة، انت ما تيقاش في راسك، مزويناش انت، فهمتي؟ باغا تجيبي الراجل بالفلوس، باغا تجيبي الراجل بالتعامل، باغا تجيبي الراجل باش انك انت بنت الناس ولا ما عرفتش باغا دير. حيتاش بنتي انا الراجل كيتباع ب0 درهم، ب0 درهم. شنو؟ او انت مالك؟ ترى الشيطان على حبابهم كيعطيهم الفلوس باش ينعسوا معاهم، انت عاطيه الفلوس الراجل على اساس شنو؟ اشنو عطيتيهم لبواك؟ خسرتيهم على راسك. كون بدلتي هذوك السنان اللي هذوك اللي عندك في الفم، هذوك الفلوس اللي عطيتي كون مشيتي درتي بهم ماشي فورما ولا صبتي بهم داك الدرقه واش عندك. ديرين يلا سيري عندها، هي سيري عندها هضري معاها. حيت هي الهضرة اللي خاصكم تسمعوا، هذه هي الهضرة اللي خاصكم تسمعوا. اي وحده كتعطي الراجل، كتعطي الواحد فلوس باش يبدا المشروع ديالو، خاصك تعرفي على ان هذاك الراجل ماشي راجل، ماشي راجل، ماشي راجل. او نتوما ما استفدتوا من افلام، ما استفدتوا من حكايات، ما استفدتوا من روايات. ما فهمتش انا التبيضيق ديالكم فين غادي. شاد عطى فلوس واحد باش يبدا مشروع. واش نتيا بغات تاخدي الدور ديال الله سبحانه وتعالى؟ إن من عبادي، الله سبحانه وتعالى شنو قال؟ إن من عبادي من لا يصلح له إلا الفقر، ولو أغنيته لأفسدت حاله. إن من عبادي من لا يصلح له إلا الفقر، ولو أغنيته لأفسدت حاله. وإن من عبادي من لا يصلح له إلا الغنى، ولو أفقرته لأفسدت حاله. ربي رحيم بالعباد ديالو. التيا بغطاطة جاية كليخة، جاية باغا تاخدي ادوار الهيه. تي شغلك، تي باغا تغيري وغيري راسك. واش وحده ما قاداش تغير راسها غتغير واحد؟ تي راه خاصك العصا. انت تي كنتي حدايا انت قسما بالله نعطيك المصاصط. واش تي مريضه انت ولا شنو؟ اعدى حاجة عندي في الدنيا هي امراة تعطي الراجل فلوس، وكون كان عا راجلك انا معاك تعطيه تخرجيه من الحبس معاك، نحترمك نقدرك، تعطيه من السبيطار مرض ما عندوش لي الدواء جبد يعطيه، المهم عندك اجر مع الله. شنو هو؟ علاش عطيتيه الفلوس؟ باش يبدا المشروع ديالو. بعقلك انت دابا بخا دابا انت هانيه، عيب وحشومه، قسما بالله تحشومه. وما تقوليش لي لا حب لا والو، هادشي ماشي حب، هذا راه سحور، هذا ماشي حب، هذا ما كاينش حب بحال ما هكا. انا كنعرف بنتي انا كتحب واحد كيوقف معاها السند، كتحس معاه بالامان. واش انت كتبغي واحد كيبروفيتي فيك؟ ما فهمتهاش هادي. كتبغي واحد كيبروفيتي فيك ولا انت مسطيه؟ طبعا عليا تعليق. وزيدوني دوك الفلوس ماشي ديالك، كانوا غيديهم لك واحد اخر، والله ما خليه هو يستاهل، حيت انت دايرة صمون بكمون. راه ربي قال لك يحب العبد ان تظهر عليه نعمته. ربي رزقك وانت مخبياهم، دايرة بحال العفريته مخبياهم تجا الجن ديالك كلشي. يلا سيري تكملي عاوتاني، بداي تجمعي عاوتاني وحبي واحد اخر وعطية الفلوس، وسيري خسريها على راسك. سيري دخلي la salle، انت مكبره في راسك 2000 درهم في العام، عطاك مصيبه. انت هو داك غتلقى ناري ناري، كنعرفهم هادو، وتلقاها جلده مع كل شيء الا هو صغيه، جلده مع خوها، مع باها، مع امها، تبكي وتشكي من جاني من جاني بنت الجيران. الله يسهل عليه اختي، الله يسهل عليه، الله يجعل الغفلة ما بين البيع والشاري. من الاخر حنا ما عرفت اختي، كان عندنا كره، حنا كنقجقجوا في عباد الله. ما فهمتش انا والله، ما عطيني، ما فهمتش انا كيفاش غنقولها للمراة. دابا انا نجي عند مرا نقول لها عندي مشكل، مالك؟ ايوا الوقت راه خايبة وكذا، ما عرفناش اش غنديرو، خاصنا باش نديرو ال projet. خاصك تعرفي ان واحد كيقول لك هاد الهضرة راه قاني لك، راه ما انت نعستي الليل هو داير بحال هكا كيفكر كيفاش يدخلك. خاصك تعرفي هاد المعلومه، قسما بالله الى الليالي هو كيفكر. نجي نعطي انا فلوس ولا خادم، سيري عند واحد تيعطيك دابا الفلوس. دابا انا عاطيك العمر ديالك كله، العمر ديالك كله من اليوم فصاعدا، سيري عند واحد يعطيك مليون، انا عاطيك، يلا سيري بيني لي يعطيك مليون، مليون، سيري والله ما نصلتي سروالك لا خدتي لي، والله ما صيفطتي لي فيديوهات من داكشي اللي باغي لا خدتي، هكاك لله في سبيل والله لا خدتي بالرب. راجلي مخاصمني هادي شهرين وما كي كلمنيش، ما كيكلمهاش. زيدي طلع لي التعليق الله يرضي عليك. راجلي مخاصم معايا شهرين وما كيكملنيش. راجلك راه داير علاقة اخرى وكيحب وعايش الغرام وكيصرف وكيتسنى ربي يقبض لك العمر والروح باش ياخذها هي، وانت باغا اش باغا من واحد شهرين، اش باغا هو دابا واحد شهرين ما كيهضرش معاك، راه ناكره انت، راه كاع ما كاينه. شوفي في ضفارك، علاش كتشوفي فيا انا؟ شوفي في ضفارك وشوفي في رجليك اللي ولاو بحال ما هكاك، واش تمره ولا ديناصوره؟ ها واش تي عايشه في التراب؟ اشنو انت؟ وشوفي في يديك، ما تشوفيش فيا انا داوي. شوفي في حالتك كيفاش ولات، شتي حالتك كيفاش ولات وكيفاش هو بغيتي يبقى معاك شهرين. شهرين عرفتي شهر، عرفتي شهرين، عرفتي شهرين ولا ما عرفتيش شهرين؟ شهرين راه الحيط يعنقو الا ما كان كيدير والو، الحيط يبوسو. واش انت عارفه شهرين ولا ما عرفتي؟ الناس راه بكري كانوا نافعين هما البهيم، تقول لي شهرين، شهرين انت ما كايناش، عنده البديل. عمري قلبك بالله، دوري بحالتك شوية اختي، دوري بحالتك شوية، ودوري بحالتك شوية، دوري تي متبعة يوتيوب كيف تطيبين دجاجة محمرة، سلقيها وعطيها لي وديري لي الملح والكمون وجيه بالضفار والشفار، وشوفي الا قال لك خايبة رجميني، ياكل ويسكت. المخير في الرجاله، المخير في الرجالة كتعجبو الماكلة ديال البناية وتحدى العالم، وانا مخير في الرجالة كيموت على الكاميله ديال البناية، وانت ما بقيتيش باغا، ما بغاش تفهمي القالب، ما بغاش تفهمي القالب، باكا كتحرقي في يدك من هنا سلقيهم زين، وانت كون قطعتي يدك خليني نبقى داوي. ما عرفت طلع لي تعليق ما فهمتش انا، وحق الرب بنادم باقي تينار يا عباد الله، وعباد الله الناس وصلوا. عرفتي ترى، عرفتي انا شوفي فيا مزيان، شوفي غنقول لك واحد المعلومة دابا بحكم انني هاد الايامات ولا مؤخرا وليت كنخرج بزاف يعني، وكنتلاقى مع واحد الناس، كنتلاقى مع واحد الناس ومعاهم عيالاتهم، رجاله معاهم عيالاتهم، كنبكي انا، كنبكي بنتي باقا مضاربة مع طنجره، فهمتي، كنبكي بالدم، كنشوف ان بنتي اللي كتعاود لي المشكل ديالها احسن من وحده عايشه عايشه عايشه، فهمتي، عايشه وكتشطح وبخير وراجل حداها، راجل حداها. راه ملي خاصك تصرفي عليه، خاصو يكون صاحبتك، ملي توصلي على انك تصرفي عليه. ما فهمتش انا، انت كتصرفي عليه وباقي كيحكم عليك، باقا كتاكلي العصا من واحد كتصرفي عليه، شكون؟ ما فهمت كي غنديروا لك، كي غنفهموك. قسما بالله والذي لا رب سواه، والذي لا رب سواه. اقسم بالله الا انت احسن من بزاف الناس قاضي الغرض في حياتهم، والذي لا رب سواه. الا انا كنتي ما كنعرفكش ياك اللي كتشكي عليا، والذي لا رب سواه، قسما بالله انت احسن من الناس اللي قاضي الغرض. والو، صم بكم ووالو والو. راه ما جاتش بالزين، راه جات بهذا. خاصو يخدم هذا. خدميه هذا عقلك، خدميه، خدمي عقلك. وملي تكوني تجلسي ما تبقايش تفكري في كرشك، فكري، فكري كيفاش غتقضي الغرض، فكري نقاط ضعف ديال الناس اللي قدامك، كيفاش غت profiter، كيفاش غتكسبي وتربحي الوقت. من طلع لي تعليق، والله تنتي احسن منه. ما عرفت والله ما بغيت نفهمك، ولكن ما بغيتيش تفهم، ما بغيتيش تفهمي. كتمرضوني. كنشوف انا شي دريات واخده واحد وعايشة الحياة وباكا الدور وتلبس و zéro درهم وضاربين talon، ووحده كتفكر باغا دير لولادها وباغا دير العمارات وباغا دير، يطلع دخل لك القالبه بالريق وتنوض خرج وتعرض عليا شهر في restaurant بحالنا بحال عباد الله. واش حنا غنخلدو فيها؟ واش انت غتخلدي فيها؟ واش غتخلدي؟ وراه حنا جينا للدنيا باش تبقى علاقتنا مع الخالق مزيانه. واش حنا كنضربوا الطاسه؟ ما كنضربوش الطاسه ياك، ما كنضربوش الطاسه. ها واكلين مال اليتيم؟ ما كان. واش كنفسدو؟ ما كنفسدوش. اشنا هو اختي؟ اش كنديرو؟ اش كنديرو؟ كنقمرو؟ ما كنقمروش. اشنو كنمو؟ مرة مرة شوية في ال live، الله يسمح لينا. اشنو كنديرو؟ وريني اشنو كنديرو، اش كنديرو، اش كنديرو، اش كنديرو، اش كنديرو. ما كديري والو، ما كديري والو، ما كديري والو في حياتك. واش باغا ديري انت؟ ما غديري والو في حياتك. انت ديما غتبقاي عايشه الوهم، عايشه الوهم. بلاتي غندير، غنصبر طن 45 عام، 46 عام، كيولي يجيك صافي 45 عام سالينا. شنو غنديرو لك؟ فهمي القالب كيفاش غادي، الحياة كيفاش غادي، فهمي الحياه. والرزق راه ماشي بيدك وماشي بيدو، راه ماشي بيدك وماشي بيدو. والله يهديكم، والله يهديكم، الله يرحم لكم الوالدين. وهي داخروا شوية على قبل المرض ولا قبل الوليدات، وديروا بحساب وبركة من داك الاولاد بزاف، فهمت؟ وبعدوا من الربا، ورا الامور غادا تكون مزيانه. فين كاين المشكل؟ فين كاين المشكل؟ وخدمي على راسك، نوضي جدا، نوضي تقعدي، ونوضي تقعدي. واش تيا مقابلاني انا؟ نوضي تقعدي، انا كنقولها لك، نوضي تهزي، ديري شي حاجة في حياتك، وما تبقايش ستريطه والمريض. مشى الوقت ديال ستريطه والمريض، مشى. الا كنتي كتستريطه والمريض خاصك ترضاي بالواقع، فهمتي؟ الراجل ما كيعترف بك حتى كتحقي. عندك المشكل كيفاش تقنعيه، حيت اي راجل مغربي كيذوق الفلوس كيروم ويسكت. هاي عارفك بديتي كتدخلي طن. هادشي ما كنقولش لك ديري شي حاجة خايبه، كاع الناس خدامين بما يرضي الله. فكري يا اختي وطمحي، ورزق بيد الله ماشي برزق بيد العبد. صافي ما مشات هذيك المراة اللي الدور ديالها على انها تنكح تربي الدراري. حيب، حشومه، حشومه، حشومه. واش تي دورك انه ينعس معاك وتربي الدراري؟ ولا ما غنمشيوش بعيد. ايوا صافي، واش تا جبتيها مربي كتربي لك الدراري وكتاكل وكتنعس معاها، او في الاخر كتبدا تشكى من الفورمه ديالها. كيفاش بغيتي هاد السيده؟ كيفاش غتصاوب فورمتها؟ كيفاش مقيده في la salle؟ ها كتخرجها مرة مرة يضربها البرد. عرفتي علاش ما كيخرجكش؟ كيبغيكش تعرفي الواقع الخارجي، حيت الا مشيتي جلستي في شي قهاوي ولا مشيتي جلستي في شي مطاعم غتشوفي الناس، غتكرهي الحياه، غتكرهي هو، تقدي تسمحي فيه هذاك النهار. هذاك النهار غادي تقولي عرفتي غدير اخويا حتى شتي ترى ما خدامش لي، انا خدم سربايه في هاد القهوة وبخير، ولا وجهك كي الكلب. من الاخر تا مالك على هاد الحالة دير ليا العقص، تا مالك داير ليا العقص، تا مالك عب وحدك مسخوط الوالدين، وتا مالك غندخلوا معاك لجهنم. وانتوما اللي صيف وليتو العيالات، نتوما بسبابكم نتوما العيالات ولاو كيسحروا. في نظرك انت واش كاينه شي مرا كتسرح المرا مع القدام؟ دابا نتوما. نوض اخويا بعد من السيدة، حشومه عليك اصاحبي، حشومه عليك، ودنيك مسخين اصاحبي. ومشات بنتي باغي تقنعها صاحبي، واش باغي تقنعها؟ اعطيها الثقة في راسها، اعطيها الثقة في راسها. انا وحده كتفرج فيا، ياك؟ وحده كتفرج فيا مؤخرا، عرفت ان راجلها كيتفرج معاها، وباش تاكدت انها كطلع guest مع واحد السيد، مع فيصل. عرفت ان السيدة كدوي، فهمتي؟ عجبني التفكير ديالها وكيفاش كتهضر وديك الطلاقه، ولكن استنتجت على ان هي تايقه في راسها، ولكن الثقة في راسها زائد الثقة اللي داير فيها راجلها خرجوا منها واحد المراة مرحه، خلاوها انها تحبك في الحياه، انسانه ما كتعرفش شنو هو المستحيل. عرفتي؟ باش يكون عندك القدرة على انك حتى حاجة ما عندك مستحيل، واي حاجة عندك لها قرار، راك راه ماشي من فراغ. عرفتي؟ الراجل ملي يبارطاجي معاك الثقة ديالو فيك، انا تيق فيك، انا تيق فيك. واحد عم مكمده، مكمده كي السحور، ما تهضريش، ما ديريش، ما تحزقيش، ما تلبسيش، ما تمشطيش، ما تعريش، ما تغطيش. قتلتيها صاحبي، انت ماك مريضه صاحبي، وانت كتقول لها ما تغطيش ما ديريش، وانت كتمشي مع الهاربات. كي غنديروا لك انت؟ كي غنديروا لك؟ فهمنا صاحبي. كي غنديروا لك؟ كي غنديروا لك؟ فهمنا كي غنديروا لك داير. اوا صاحبي، هذاك الشيء اللي كتبغيه على بنات الناس بغيه لمرتك، لا عند جدك. بدل العقلية، راه فيها خير لك. شوف شوف شوف، راه تقد تكون هضرتي كتضرك ولا ما كتعجبكش، ولكن الا فكرتي فيها بواحد المنطلق، بواحد غتلقى راسك انت رابح مرا، رابح مرا. عرفتي ملي تجي لدارك وتلقى مرتك فرحانة بانك تجي، راه دابا 80% ديال العيالات كتسول فيك الا غبرتي، ولكن الداخل ديالها عسير الله يعطيك مصيبة. كاين اللي كتخرج كتقول سير الله يتبعك البلا، وبغيتي تطفر والله لا طفرتيه. الفرق ما بين مرا كتقول سير الله يسهل عليك، ومرا كتقول سير الله يعطيك مصيبة في هذا النهار، كاين فرق كبير الشريف عليها. فرق ما بين مرا يا ربي تسهل علينا انا وهذا الراجل، يا ربي تسهل، وكاين فرق ما يا ربي عطينا على قد النفع، عارفاك ربي لا رزقك قفرت هي الاولى. كاين فرق ما بين جوج عيالات. خمم خمم، ما تحقدش عليا، في صالحك هادشي اللي كنقول لك، انا كنقول لك في صالحك. هادشي راه ما كاينش ان المراة تدسرها ولا، حيتاش حنا ما كنشجعوش المراة على انها تلبس برا الدار. شتي برا الدار حكم بحكامك، تلبس خنشه حكم بحكامك، وال contre خطه ديالك انت راه كلشي بيدك. راه انت ما تقولش ليها ما تلبسيش، ولكن الا مشيتي وشريتي لها وقلتي لها هادي جات معاك غتلبسها، حيت انت الاختيار ديالها، ما يمكنش ما تثيقش بك. جرب. كاين الفرق ما بين انك تجي عند مرتك تقول لها شري فيا ما تلبسيش هادشي، وفرق انك تشدها وديها للبوتيكا وتقول لها هاد اللبس كيجي معاك خطير وكتعجبيني به، والله تتلبسو لك. بدلوا طريقه في التعامل، طريقه في الهضرة. حنا كندويو مع الاستاذة العظيمة طريقه كيفاش تولي تلبس في دارك، حيتاش الا شفتي شي حاجة عجباتك غيصفى لك الخاطر وتبقى تسهى وتنسى المشاكل اللي عندك. المتعة ديال ان عندك وحده في الدار تستاهل على انك تجي عندها، ولا تستاهل على انك تشوف فيها، ولا تستاهل على انك تشوف كيفاش كتمشي قدامك، ولا كيفاش كتضحك، ولا كيفاش شعرها كيطيح عليها وكتهزو، تستحقها. هذه هي الفكرة. انت عارف وانا عارف اننا ملي كنتفرجوا في فيلم رومانسي كيتعجبنا البطالة، وكنشوفوا في مرتنا، كنشوفوا في عيالاتنا بحال هكا، وكتقول وكيجيك واحد الاحساس. اش كيقول هذاك الاحساس؟ انا عارفه. كتقول لو كان كانت عندي كتقول لو كانت عندي مرا بحال هذيك نتعامل معها بحال هكاك. لا، راه انت ماشي بحال الراجل ديال هذيك المرا، حيتاش المرا المراية ديالك انت. كنتي نكار كتكون نكاره، كنتي ضاحك وطالقه تسرح ومهاوري غتكون هي بوهاليه ومهاوريه وطالقه تسرح. كنتي تايا فك تبخشيش وفك غتكون حتى هي بحال مرآة ديالك. المرأة إيجابية مع الإيجابي والسلبية مع السلبي، هذه قاعدة خذها من عند كمال الباشا. ما تصدعش راسك، راه ما جات لا بزين لا والو، وانت عارف وانا عارف، راه ما جاتش بالزين، راه جات بالتعامل والإحساس. انت عارف على انك وانا عارف ان كتعجبك وحده خايبة، علاش؟ حيت وصلت لك احساس اللي ما عطاتوش لك مرتك. انا نجيك ونقول لك علاش مرتك ما عطاتكش الاحساس، حيتاش ما صافياش نيتها من جهتك، حيتاش كتادي معاك الواجب، حيتاش قلبها غضبان عليك، حيتاش الحب اللي كان بيناتكم محيتيه. باش محيتيه؟ بالحقره، بقلة الاهتمام، بالتعامل الناقص، بالوعود الكاذبة. راه هادشي اللي اثر على المراة ديالك حتى ما بقاتش عجبك. علاش كانت كتعجبك في الاول؟ حيتاش الاحساس كان كيوصل، حيت الاحساس نابع من القلب، حيت باقا ما كاين لا كذوب، باقا ما عرفتش، باقا ما ولاش عندها الادراك بان داك الزوج راه مخبي عليها بزاف د الحوايج. ملي شافت السلبية تنعكسوا عليها وانت اللي تضريتي. واش عباد الله هاد الهضرة ضدكم نتوما؟ والله ما ضدكم، بالله اقسم بالله والذي لا رب سواه من ضد، والله حتى في صالحكم. حسوا بعيالاتكم اصاحبي، وانتم كتحسوا بالعيالات ديال العالم كله. عرفتي كلشي كيتمناك، كلشي. انا غنسطيك انت، كلشي كيتمناك. الدريات اللي خدامين معاك كيتمنوك تكون الزوج ديالهم، اللي كي يكومونطيو لك في الفيسبوك وكيديروا لك j'aime كيتمناوك تكون الزوج ديالهم. علاش؟ حيتاش انت كتحس بهم، كتعامل معاهم، حيتاش انت كتحس بهم وكتسول عليهم ملي كيمرضوا ولا كعاو، كتقول لك ما كاين باس وظريف وتقضي لها الغرض وتبقى تسخر ليها، ياك هادشي اللي كاين. ومرتك كيفاش بغيتي، كيفاش بغيتي تحبك وتعامل معاك مزيان؟ ياك المعادلة بحال ما هكا. عيالات حنا البشر كلهم، اختك تحس بها، جارتك تحس بها، كلشي كيهتهت براجلك، كلشي كيهتهت براجلك. بعض المرات كتقولي وقيله انا اللي فيا la faute، كلشي كيهتهت براجلك، اختك تهتهت به، الجيران يقولوا كامل الله يعمرها دار، الناس اللي على برا كامل الله يعمرها دار، الناس اللي شافوك الله يعمرها دار، ولكن مرتك كتقول لك انت خطر، انت ما كيعرفوكش فعلا، حيتاش انت ما عاطيهاش الوجه اللي عاطي للعيالات. لو كنتي عاطيها الوجه اللي عاطيها للعيالات ما غاديش تحس معاك بهذاك الاحساس. بغيتوني نفهمكم اكثر؟ ونعلو الشيطان، نعلو الشيطان. ماشي بحال راجلك وكل شيء، كاع العيالات كيمشيو ورجالتهم كيتشكروا، كاع بناتي راجلك كيتشكر من عند طرف جميع النساء الا هدا هي. فهمت علاش؟ حيت الوجه اللي عاطي للعيالات ماشي هي الوجه اللي عاطيها هي. تهلا تلقى، ما انت شوف، تهلا تلقى طونوبيلتك ملي كتهلا فيها كتبقى تعشق تركب عليها، كتبقى. ولكن الا هملتيها كيجي واحد النهار كتعدفها وكتقول خاصني نبدلها. كذلك مرتك الا تهليتي فيها ديما غتبقى تعشقها انها تخرج معاك، تجلس معاك، تسافر معاك، تهضر معاك. ما خاصكش تهملها. هما العيالات ما خاصهمش يتهملوا، الخبرة انها ما خاصهاش تهمل، وكيرضاو باقل حاجة. شتي مرتك في رمضان ملي تشوفها كتجري وكذا وكذا، ما تجلسش تلبس قندوره متقوبه وتحط رجل على رجل وتبدا فمك خانز مفرقعه فيه بوطه، تحس براسك سلطان زمانك. قول لها كلمة، قول لها الله يسمح لي منك، نوض نعاونك، واخا ما فيك ما تنوض اجلس، فهمتي؟ قول لها الله يسمح لي، ما كنت تشوف غادي تخدم موطور اخر غتولي طيارة. كلمة زوينة كتفرق معاهم هما، كلمة زوينة، قول كلمة زوينة، كلمة زوينة قولها وتفكرني، والله يسمح لي منك الزين اقولها. مغوبش مقطوع وماليا ذنبها انها تزوجت بك انت. انت الا كنتي شمكار اش باغا دير لك هي؟ سير بدل ساعة اخرى، خرج خرا عليا، حيد من قدامي. كنتي كتقطع من الكارنوط، حيد قاعد، سير شي جرده وتسرح. اش بغيتي دير لك هي؟ اش بغيتي؟ شتك باغا تقطع عليها هي وكتغوت عليها هي، وما فهمتش انا مالها هي شنو. راه ذنبها الوحيد انها خالتك، راه ما كاينش شي ذنب اخر. انت ما كتكملها هي. وانا كنتقطع، وسير تخرا، سير تخرا. كنتي كتقطع سير تخرا، بعد من السيدة وسير تخرا، دخل الطواليط وعوم ولا ما تنوضش انت كاع. انت ما كتصايب بالجميل وكثرت وبساليت وانا كنتقطع. انت واش كتقطع؟ ديال العصا وطلع شوش عظامك غيبردوا ولا ما غيبردوش، ما غتبقاش تجبد القطعة كاع نهائيا. انت كتقطع على بنتي انا، واش تقطع على بنتي انا؟ مال بنتي اش دارت لك؟ اش تقطع على امراة؟ واش كتقطع على امراة كتوجد لك الفطور؟ شو الكارثة كي دايرة؟ سير بدل ساعة باخرى. كتقطع، حنا مشرفين وخايفين، مشرفين وخايفين بسيدي كمال كيتقطع. هلا وازدي لا طبلوا لي، وتا طوابقه خانزين كاع المجامر خدامين، ما حيت المسمن، ما حيت الكرواسه، ما حيت الحريره، ما حيت العصير، عالم بها سيدنا قدر، سيدي ربي هو اللي عالم بها. جيت تدير لك اللهايه، وديري لي اختي سكاته، ملي فيق عطية سكاته خشيها لي في فمه. واش بغيتي دير لك اصاحبي؟ سير بدل ساعة باخرى، سير ما تجيش تا يقول الله اكبر، سير في حالاتك. وقهرتوهم اصاحبي، حشومه اصاحبي. واش ما كاين حتى واحد ما تقدش تقول لك هي هاد الهضرة؟ اش بغيتي دير لك اصاحبي؟ حشومه صاحبي. واش وحده كتوجد لك الفطور تقطع عليها صاحبي، بدا تغوت مالك ما طيبتيش حوته؟ تسير في حالاتك، الله يرحم لك الوالدين. انت شمن حوته كتهضر عليها انت بعد؟ انت شمن حوته؟ راه حياة عاد فيها معاك يا حوته، حوته. انت جايب حوته ديال الواد خانزه ومصدعنا، يعطاك الجهل في هذا النار. انت اش مصدعنا بحوته صاحبي؟ انت ماك مرضتينا في خاطرنا. جايب parisienne لاويه وباغي يفطر، والناس اللي كيفطروا وكيديروا فطور ما غنسكت، خليني ساكت، خلينا ساكت. حنا راه الفقراء راه كارثة، حنا راه كارثة الفقراء. شاري قرعه ديال العصير جايبه تحت طابقك وباغي تفطر، سير في حالاتك، بعد من بنتي، بعد منا، عطيها اتساع، عطيها اتساع. رحموا صاحبي، رحموا عيالاتكم اصاحبي في هاد العواشر. صاحبي كيجيو عندي بناتي كيقول لك سلخني يا صاحبي، واش هي حشومه عليك يا صاحبي تسلخها؟ والله حتى قالت لي وحده انا لا العيني راه حشومه عليك يا صاحبي. علاش تسلخها؟ علاش كتوجد لك فطورك نسات ما دارتش العصير سلختيها في الفطور اصاحبي؟ ماشي حشومه عليك، ماشي حشومه عليك. رجوله هادي، رجوله دابا انك تسلخ مرتك اصاحبي كتوجد لك في الفطور تسلخها؟ باش حسيتي؟ عيب، عار اصاحبي، حشومه، حشومه. واش تستاهل انك تضربها صاحبي؟ علاش اصاحبي؟ حقره، حقرتيها، ما كاينش شي تفسير اخر. حقره هادي يا صاحبي، هادي سميتها حقره. ما تحقروش عيالاتكم. الا كتقطع ولا كدير شي حاجة سير تفرج في كورة، سير شري play لعب، سير دخل بابجي لعب لعبه، دخل كونفازير، سير اخو لعب داما، سير غبر عينك كمارتك تا يقول الله اكبر وجي يا صاحبي. قول اش باغي تفطر، ما تهضرش معاها صاحبي. واش انت مقطوع؟ ما تهضرش معاها. دير ورقة في الثلاجة وكتب باغي عصير ديال ال fraise، باغي دجاج محمر، شوية بريوات، ما ديريش الحريره، ديري اتاي، والله يعاون صافي. ودير لك هادشي، ولقيتي ما دايراش الملحة ولا ما دايرة، حتى هي صايمه بحالك نسات. واش وحده صاحبي صايمه؟ والله تحشومه وحق الرب، والله اللي ما كيراعيش لمرتو في هاد العواشر والله تحرام مع العشرة، اقسم بالله والذي لا رب سواه الى حشومه، حشومه عليكم. تقاو الله في عيالاتكم اصاحبي، تقى. واش تا على قبل جلابه في الاخر ديال الشهر غتمرمدها صاحبي؟ على قبل 1000 درهم ولا 600 درهم غادي غتمسح بكرامتها الارض صاحبي، وفي الاخر كتوليو تهربوا وانا صرفت في رمضان وانا اش غنشري ليها وانا اش. حشومه صاحبي، اتقوا الله في عيالاتكم اصاحبي، حشومه صاحبي، حشومه والله تا حشومه. انا هضرت حيت جاوني تعاليق، انا بقى فيا الحال. علاش تسلخها؟ علاش اصاحبي؟ علاش تسلخ مرتك اصاحبي؟ علاش؟ فين هي الرجوله؟ فين هي الشهامه؟ فين هو الدين؟ فين هي الرحمة والموده؟ فين هي الرحمة صاحبي؟ خاصك تكون رحيم بواحد الانسانه. حطت لك طاجين مسوس، خلق لها عذر، كون رحيم بها صاحبي. وباز لا تا هي صايمه. وباز صاحبي، ما حيت الهادي، ما حيت الهادي، حشومه صاحبي. هذه هي الرجوله. ها هو صاحبي، علاش حق العصير قلت لك ديريه بالحليب، درتيه بالليمون؟ وراه قايتي اللي ديروا لك انت، قايتي مرة تبول لك فيه وشربوا. كون مشات دارت لك واحد الجدول، كون راك كتبول بحال اللور، تبول اللور كي الجمل، كون راك متوتش. ماشي حشوم؟ تقاو في الله. راه المصيبه شناهو؟ المصيبة شناهي؟ المصيبة والكارثه هي كتجي في الدريويشات. هذه هي المصيبه. هادشي اللي كيبقى فيا. انا عارف البيراطات، عارفه تلوح امك ما تشرجم، حتى هي مقطوعة اكثر منك، ما تدور، كدور كدور، بيجامه لابسه تحت، الفوق ما لابساهش، حتى هي مقاوده فريه، حتى هي معيطه على اللاص، حتى هي ودايره زي في حياتي بحال ما هكا مقرنه. وجي يهضر معاه، والله تتلوحك من الكوزينة بالرب. الدريويشات اصاحبي، كتجي في الدريويشات، دير لهم بحال ما هكا. المهم message انا وصلته حيت وعدت انني غنوصل. الله يرحم لكم الوالدين، تقاو. ما تقاش الله فيا انا، تقى الله في مرتك اصاحبي اللي كتوجد لك الفطور. واش كتصحاب نتايا هذيك التقضيه اللي جبتي صافي راك سبع؟ وحنا احترمناك اسيدي وصفقنا لك وقلنا لك انت اسد الغابه، تقديتي وهذه وكذبتي عليها ودخلتيها للقالب انها هي تقديتي ليها وعطيتيها باش دير السلو وشريتي الشباكيه. برافو عليك اسيدي. واخا هادشي راه ما كيعنيش على انك انت باطان، هذا واجب كديرو، فهمتي؟ انت كتصرف على راسك وعلى ولادك قبل منها هي، يمكن ما كيعنيش على انك تدلها. وفي الاخر ديال الشهر جبد واحد الاسير تسلفها اخويا، تستحقها. ما عندكش سير تسلفها اخويا. انت كتسلف على بزاف د الناس. علاش؟ صاحبتك الا عيطت لك ولا صاحبك الا عيط لك اللي كي profiter فيك باش تبان واعر، كتبقى تسلف وتعطيه. مرتك اخو سير تستحق، سير تسلف 1000 درهم وقول لها هاك سيري شري اش بغيتي، وسيري شري اش بغيتي، سيري ما تشغلكش انا منين جبت الفلوس، سيري شري من بغيتي، يلا سيري، الله تعذبتي معايا هاد الشهر. كيفاش هاد المراة ما تحبكش؟ كيفاش هاد المراة ما تتعاملش معاك مزيان؟ كيفاش هاد المراة ما تكونش جاية قنبوله وتلقى لها؟ كيفاش هاد المراة ما تصونش غيبتك؟ كيفاش هاد المراة ما تحترمكش؟ كيفاش غندير؟ والله تحترمك، والله تندير لك خاطرك. والله يسمح لهم، الله يسمح لهم. وكنتمنى رسالتي توصل، كنتمنى. واخا انا رسالتي كنقولها بواحد العفوية وكنقولها بواحد الطريقة اللي الرجال ما كيبغيوهاش، ولكن هذه هي الطريقة الوحيدة باش تعرف انك، حيت انا كندوي بلسان مرتك، فهمتي؟ هي خاصها تدوي بهذه الطريقه، هي ما عندهاش القدرة على انها تدوي، فهمتي؟ كتخاف، كتخاف وما باغاش الصداع، وكتقول يا خويا كما حنا فين غاديين، الهم والغم بارك علينا، تماره اللي كنضربو باطل، فهمتي؟ خاصك باش تعرف مرتك فين واصله صح، باش تعرف الاحساس ديال مرتك صح. غلطتي مرة، جوج مرات، صرفقتي، مديتي ايدك، عايرتي، سبيتي المله، ماشي مشكل، ولكن كافئ. ما كتعرفش تقول سمح لي، ما تقولش سمح لي، ولكن شوية تغمض عينك، فهمتي؟ واحد النهار قول لها هاكي، ما تعرف هي منين جاية الدقه، هاكي سيري خدي داك الدبليج اللي بغيتي، سيري عطي فيها البركه، الشهر الجاي ونكمل. حتى هي باش تحس بانوثه وتعرف هي راجل. وتا الدار ما شاريهاش، ما شاريهاش تماك. هذاك الدبليج اللي ما غتشريش ليها هو اللي غيدير لك الدار. انت تماك mongolien في دماغك اصاحبي، مالك mongolien في دماغك؟ واش هذاك الدبليج اللي غتشري ليها هو اللي غيخليك ما ديرش لها الدار؟ وعشري ليها ولا وقفتي نبيعوها اسيدي، نبيعوه ونعطيوها لك. ما فهمتش يا صاحبي، تفكير عندكم باسل صاحبي. شي ونحن كنجمعوا في الفلوس، تجمعهم في الفلوس مسخوط الوالدين. راك كتجمع في الفلوس وانت ضاغط نفسك، في الاخر غتولي فيك tension، فيك السكر، انت صرفتي فلوس. تبرع مرتك اصاحبي، تبرع مرتك. راه ما كاينش انك انت ماشي راجل اصاحبي. واش انت، الله يهديك اصاحبي، راه والله ما كيعني. راه مرتك الا كانت عاطيه، الا كانت زينة راه تفتخر بها. مرتك الا كانت انسانه مهليه في راسها، راه ما كيعنيش انها هي اللي هكاك، لا، حيت العيالات كيعرفوا بعضياتهم. كتقول سعدات بمن تلاقات. راه بتحميرة وجهك انت. مرتك راه مرآة ديالك انت. بارك ما تصيفطوهم يحشموا المناسبات وانت عندك اصح. كتجي انا بنتي كتقول لي بخيل، حشومه عليك اصح. علاش بخيل؟ علاش؟ وحنا ما قلناش لك لبس سروال و mini bottes، قلنا لك لبسها اخويا، لبسها. بغات تلبسها عباية، بغات تلبسها معي خمار، ودير لها خمار، ولكن دير لها بواحد الطريقة زوينه. شري لها خويتمه، شري لها ذهيبه، شري لها سنيسله، الاناقة. حنا قلنا لك لبسها string ودور حداك، ما قلناش لك. حنا كاملين مؤمنين اخو، ولكن لبسها تحس بانك انت كتخسر على مرتك، انت كتحبها. اوا صاحبي واحله معاك على sabot تشريها صاحبي، sabot صاحبي. واش باقي العيالات دابا صاحبي كيشحتوا الكراسن من رجالتهم؟ عيب صاحبي، عيب، حشومه صاحبي، حشومه والله حتى حشومه. او نتوما ما بغيتوش تعيقوا، ما بغيتيش تعيق صاحبي، حشومه صاحبي، حشومه صاحبي. واش المراة ملي كتقول لك خاصني ملابس داخلية كتكعى، واش غادي دير صاحبي؟ باز باز والله الا باز، وحق الله والله الا حشومه، والله الا حشومه. تيقوا بيا، تيقوا بيا لا حشومه. هانت شوف غتوصل 12، ما وصلناش المليون ما غيعجبنيش الحال. الصوت مال الصوت مزيان، الصوت مشرفة طلع ليا تعليق. باز باز ولا ماشي باز؟ يلا live وقف، live وقف، حيت نقص التكبيس ونقص ال partage. بناتي علامات تيك توك، صيفطوا لي علامات. شكون اللي عنده علامات تيك توك؟